ألف ألف مبروك للمنتخب العراقي تأهله إلى الملحق العالمي. العراق ينتصر على الإمارات 2-1 بالبصرة ويضمن التأهل إلى الملحق العالمي. الإمارات سجلت الهدف الأول بالشوط الثاني، وبعدها العراق يسجل الهدف التعادل. آخر دقيقة من البدل الضايع تحتسب ركلة جزاء للمنتخب العراقي ويسجلها أمير العماري. بداية سجلها مهند علي، لكن مهند علي ضيع بالبداية، ضيع انفرادات كلش هواية، وعلى الأغلب يوم سجلها كان يعني 90% تقريبا ضايع، وبهاي الحالة راح يحرمنا من التأهل وراح تجي كمية مسبات لا تعد ولا تحصى. لكن زين بالاخير غير رايه. انا فرحان مو بالنتيجة، ولكن فرحتي باداء اللاعبين وتطورهم شوية شوية، وان شاء الله للاحسن. اللي اتمناه من المنتخب العراقي انه يحس بالمسؤولية، وراه مباراة مهمة كلش هواية، اتمنى يعديها على خير ونضمن التاهل لكاس العالم.